دهوك العراقي في مواجهة نارية أمام القادسية الكويتي على لقب دوري أبطال الخليج للأندية. تتجه أنظار عشاق الكرة الخليجية مساء يوم غد الثلاثاء إلى ملعب دهوك الدولي الذي سيحتضن مباراة الإياب الحاسمة بين نادي دهوك العراقي وضيفه القادسية الكويتي في نهائي بطولة دوري أبطال الخليج للأندية، في مواجهة توصف بأنها تاريخية بالنسبة لأبناء كردستان العراق ومصيرية لطموحات القادسية الباحث عن لقبه الثالث. دهوك أمام الحلم الأكبر، يدخل فريق دهوك هذه المواجهة بأعلى درجات التركيز، متسلحا بأفضلية الأرض والجمهور بعد أن نجح في العودة من الكويت بتعادل ثمين دون أهداف في لقاء الذهاب، وهو ما يمنحه دفعة قوية في لقاء الحسم. ويطمح الفريق لتحقيق إنجاز غير مسبوق بالفوز بأول لقب دولي في تاريخه وتتويج رحلة مثالية خاضها في البطولة هذا الموسم. تأهل دهوك إلى النهائي جاء بعد أداء رائع في دور المجموعات، حيث احتل المركز الثاني في المجموعة خلف النصر الإماراتي برصيد 9 نقاط، قبل أن يحدث المفاجأة في نصف النهائي ويتفوق على الاتفاق السعودي ذهابا وإيابا، مسجلا هدفا وحيدا في مجموع المباراتين، لكنه كان كافيا لحجز بطاقة العبور إلى النهائي. المدرب مسعود ميرال قائد المشروع الرياضي لدهوك هذا الموسم اعتمد على توليفة مميزة من اللاعبين المحليين الموهوبين، بالإضافة إلى تعزيزات فنية محدودة ولكن فعالة، ليشكل فريقا متماسكا يجيد اللعب المنظم ويعتمد على الانضباط التكتيكي مع دعم جماهيري هو الأضخم في تاريخ مشاركاته الخارجية. القادسية الكويتي الخبرة تصطدم بالحماس في المقابل، يدخل القادسية الكويتي اللقاء بعين على اللقب الثالث في تاريخه بعد أن توج بالبطولة سابقا في عامي 2025، ويأمل الفريق العريق أن يتجاوز صعوبة اللعب خارج ملعبه، خاصة في ظل الأجواء الجماهيرية الحماسية التي من المتوقع أن تملأ جنبات ملعب دهوك. المدرب الإسباني للفريق الكويتي راؤول كانيدا يضع ثقته في مجموعة من النجوم، أبرزهم المخضرم بدر المطوع الذي أثار إعجابه بمدينة دهوك وأجوائها، وصرح أنها من أجمل المدن التي زارها في الشرق الأوسط، بالإضافة إلى عناصر بارزة في الوسط والهجوم قادرة على قلب المعطيات في أي لحظة. القادسية كان قد تأهل إلى النهائي بعد مواجهة مثيرة أمام النصر الإماراتي في نصف النهائي، حيث فاز ذهابا بهدف نظيف وخسر في الإياب 2-1 قبل أن يحسم التأهل بركلات الترجيح بنتيجة 4-3، ما يظهر صلابة الفريق تحت الضغط وقدرته على التعامل مع المباريات الكبرى. تحضيرات استثنائية في دهوك، أعلنت إدارة نادي دهوك حالة التأهب القصوى استعدادا لهذه المواجهة، فأغلقت التدريبات أمام